Donc d'abord غادي نمشيو l'exercice numéro 21. Deux chariots qui ne s'aiment pas. Malika a placé deux aimants A et B sur deux chariots mobiles. Donc هنا عندنا le premier chariot, le deuxième chariot. Donc هنا حطينا deux aimants جوج ديال المغناطيسات A et B. Elle rapproche les deux chariots puis les lâche les chariots s'éloignent l'un de l'autre dans un mouvement rectiligne. Donc هنا كنقربوا حنا لي شاريو كيبعدوا هما. بيان سور شحال من واحد يقول لك لا راه الا قربنا مغناطيس واحد ليمون من واحد ليمون اخر لا راه كيمشيو كيتلاصقوا. لا ماشي ديما. كنشوفوا اشنا هما لي بول اللي عندنا. عندي هنا القطب هما لي بول. عندنا لو بول سود مع لو بول سود. دونك بيان سور شنو غيبقى بيناتهم غيتباعدوا. هنا يكون عندي واحد لو بول سود مع واحد لو بول نور بيان سور غيتقاربوا. دونك الا كانوا دو بول دو ميم تيب اشنو كيوقع لهم كيتباعدوا. سي بون. دونك كيعطيوني واحد لا ريبولسيون هي تباعد ريبولسيون. ويلا كانوا دو ناتور ديفيرونس اشنو كيوقع لهم كيتقاربوا كيتلاصقوا. دونك اشنو كيعطيني اون اتراكسيون يعني تجاذب. دابا غادي نمشيو لا كيسيون نيميرو 1. Peut-on dire qu'il y a interaction entre les deux aimants? Justifier ta réponse. Donc premièrement غادي نمشيو حنا غير لداكشي اللي عطاونا هما غادي نجبدوا منه الجواب. قال لك هنا واش كاين واحد الانتراكسيون واش كاين واحد التاثير ما بين لي دو زيمون. بيان سور كاين. شكون اللي قالوا لينا هما؟ قال لك elle rapproche les deux chariots puis les lâche les chariots si loin. دونك فاش غادي نقربوهم هما كيتباعدوا. دونك غادي نقولوا لهم بويسك ديما كنجبدوا لهم الجواب من عندهم. بويسك les chariots s'éloignent l'un de l'autre imta lorsque on se rapproche فاش حنا كنقربوه. دونك شنو il y a une interaction entre les deux. ديما قمليهم من لحيتهم خذ من عندهم وعطيهم. دونك دابا غادي ندوزو لا دوزيام كيسيون. دونك لا دوزيام كيسيون s'agit-il d'une interaction de contact ou à distance? Bien sûr interaction à distance. باش عرفنا واش اصلا تلاصقوا هما لا. دونك هنا راه غتكون واحد الانتراكسيون à distance عن بعد. دقيق. دونك 3 représente la force exercée par l'aimant A sur l'aimant B sans souci d'échelle. دونك هنا قال لك كيعطيني لا ريبريزونطاسيون بلا ما تحط لا سلم لا والو. المهم عطينا غير نفهموا اشنو واقع. دونك بيان سور غادي نديرو بحال هكا. هنا شنو عندي A هنا عندي B هنا عندي S وهنا S le pôle nord le pôle nord. دونك هنا l'interaction de A sur B. دونك A كيدفع B و B تا هو كيدفع A. دونك هنا شكون هو اللي مطبقه عليه القوه؟ بيان سور سي ليمون بي كي لا سوبي. دونك هو اللي مطبقه عليه ديك لا فورس. دونك هنا خصني ندير لو بوين دابليكاسيون هنا في بي ناخذ النص ديالو. علاش؟ لان سي اون فورس ا ديستانس ونديرها هكذا. هذه هي اف ا سور بي لا فورس ابليكي بار ا سور بي. علاش خديت هذه؟ لان ا كيدفع بي بحال هكا. دونك هنا لو سونس ديالو غيبعد من بي غيخليه يبعد من ا. دوزيامون دونك عندنا واحد لو موفمون ريكتيلين. دونك بيان سور راه غيكون لا دايريكسيون هي هذه هي لوريزونتال. لو بوين دابليكاسيون كناخذ لو سونتر دو غرافيتي اللي هو هذا المركز. سي بون.